كيفاش؟ اقسم بالله انا هربت انا وصاحبي مسكين، قيلها ربي يطلع سلاح. هربتي انت وصاحبك؟ واه. علاه؟ كيما علاه بغيت نتزوج، بغاني نتزوجني. وكي تهربي اللي تتزوجي؟ واه مسكين ادعي لها ربي يطلق سلاحه. كيفاش هربتي معاه وداوه ولا كيفاه؟ واه. ودوكا تي وراكي؟ لا مش في الدار. وراكي؟ وراكي؟ ضروري. شوفي دوك شغل l'histoire طويلة. ولي لداركم بنتي، ولي لداركم. شحال في عمرك؟ عندي 17. راكي منك بصح اختي، واش راكي تحكي؟ اقسم بالله راه سميتي. ولي لداركم خزي الشيطان. كانت طفرت صراحة. علاه طفرت؟ معليش ربي يطلق سراحو، بصح وانتي؟ صح قولي لهم هما كاع يديروا. انا بغيت واحد. بغيتي واحد، على ما جاش داك من داركم؟ على ما جاش داك من داركم؟ كاع ما كانوش قابلين. داركم ما كانوش قابلين؟ كاع الزوج. وعلاه ما قبلوش به؟ ماشي خدام؟ خاطر صافي. علاه؟ على قلت والله ما فهمتك. قالت لي علاه؟ مازلتو صغار. مازلتو صغار. واه. وانتي تحبيه؟ واه بزاف بزاف. ويماك دوكا ماهيش تحوس عليك؟ لا حوسي عليا. واه. وعلاه ما تروحيش تدخلي داركم بنتي؟ لا دروك رحت للدار صاك، انا la police نتاعي هي اللي رحت للدار. اكي في داركم دركا؟ اكي في داركم؟ واه. متأكدة؟ اقسم بالله. وين راهي يماك؟ اي هي. جوزيها لي. لا لا ما طلعش في ال live. نحي من ندير ال mute، جوزيها لي.